بارومتر غنشوفوا كيفاش نخدموا اكستريزيون افيك دي بوي اي كونجي وغنشوفوا كيفاش نخدموا يعني بوش بار اكستريزيون يعني بوش افيك دي بوي اي كونجي. دونك غناخذ دو زيكزامبل. نخدم الاول ديال اكستريزيون دي بوي افيك كونجي. دونك بالنسبه extrusion avec dépouillé et congé, une dépouillée est un terme mécanique qui représente une transformation géométrique qui permet d'incliner une ou plusieurs faces d'une pièce de quelques degrés. Un congé est le terme mécanique désignant un arrondi entre deux faces d'une même pièce. Les dépouillés et les arrondis sont systématiquement utilisés pour la conception de pièces moulées sont dépouillées. Une pièce n'est pas démoulable. Ces fonctions peuvent néanmoins être utilisées dans d'autres contextes. Le profil. Les paramètres obligatoires ont plusieurs contours fermés, deux limites d'extrusion spécifiées par une longueur de la désignation d'un élément, angle de dépouillé, éléments neutres, les arêtes de ces éléments ne bougeront pas après la dépouillée, rayon de congé. Seule poche par extension et poche avec dépouillé et congé. Donc on a des formes une poche par extrusion est basée sur le même principe que l'extrusion simple, mais le volume généré sera enlevé et non pas ajouté au modèle. De même pour la poche avec dépouillé et congé. Les paramètres de ces fonctions sont les mêmes que pour l'extrusion simple. Donc on a باش نشرحوا هاد لي دوكا غنخدموا l'extrusion avec dépouillé et congé ومن بعد نخدموا البوش avec dépouillé et congé. غنمشي للوجيسيال كاتيا باش ندير هاد ديمونستراسيون تكنيك. دونك ندخل ديماري كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين. توجور حنا في البار ديزاين غنحاول ناخد ان بلان، غندير واحد الريكتونغل نعطيه مثلا واحد لا ديستونس نقول مثلا 50 وهنا مثلا هنا عطيني فيه مثلا 20 نزومي. هنا بغيت ندخل للسورتي لاتولي شنو تلقى في الاكستريزيون كاين واحد المثلث صغير بالكحل انا نخدم به هذا الكوموند هذا اكستريزيون افيك ديبويي اي كونجي. كليكي بحال هكا شنو عطاني اللونغور مثلا شحال بغيت ندير فيه. نقول لي مثلا بغيت ندير فيه مثلا 100. الليميت هو من غادي يبدا هو نعطيه انا هذا البلون. الليميت هو هذا البلون هذا. نحاول ندور بحال هكا باش يبان لي البلون. دونك البلون اللي غناخذ هو هذا. هنا الدوغري واش بغيتها بوزيتيف ولا نيجاتيف. نقول لي مثلا بغيت 10 دوغري ديبوي ب 10. لي رايون اللي بغيت يخرج لي من بعد لي رايون لاتيرال يكون فيه 5 ولي رايون بروميي ليميت ديال التحت تكون فيه 5 والرايون السكوند ليميت تكون فيه سواء تيبانو هنايا هاو 2 فوالا. دابا هنا غنقول لها لو رايون بغيت تكون فيه 10 وهنايا السكوند ليميت بغيت تكون فيه 15 مثلا باش يبان ديال لا بيرسون تشوف فوالا. دونك هذا هو ديبوي اي كونجي ليكسيزيون ديبوي افيك كونجي. دونك الا سي اوكي. دونك الا درت شونجمون مثلا في لو رايون هنايا درت 10 لا بيرسي دونك غتكون شونجمون. الا جيت درت نبدا 5 الا درت شونجمون في درت مثلا فا وهنا درت مثلا 5 ديال لا بيرسي دونك امبوسيبل. دونك هنايا نحاول نخليها 10 نخليها هنا 5 16 اوكي. دونك هادي هي لو ريزلتا ديال الديبوي اوكي.
دونك هنا في الديبوي نقدر مثلا نجي تنزيد ان كوك نقول لي مثلا اعطيني تخلي لها 0.5 ملم الانتيريور و 0.5 الاكستيريور، نديرها الانتيريور. اوكي صافي ندير اوكي. صافي هنا عطاني واحد ديبوي هنايا، ديبوي. دونك ميم شوز غنخدمو بالنسبه بوش افيك ديبوي اي كونجي. غندخل ديماري كونسيبسيون ميكانيك، غندخل هنا بار ديزاين، غندير بار 2، غناخدو ان بلون، وناخدو ان ريكتونغل مثلا، ان ريكتونغل غندير فيه كوتاسيون، غندير فيه مثلا 200 على 200 مثلا. غنجي نديرو ليكستريزيون. اوكي اكستريزيون عادي، اكستريزيون مثلا 30. دابا في هاد لا فورم الداخل هنايا غنحاول نرسم شي اوبجي. نخلي لا كوتاسيون تكون كافيه، نخلي فيها 20، وهنا ثاني نخلي 20. هذا غير اكزامبل. اوكي هنا غادي نخلي من هنا نخلي 40، وهنا ثاني نخلي 40. وهنا غنخلي هنا 80، وهنا نخلي 80. دونك هنا نحاول ندير واحد البوش ويكون فيه ديبوي بليس كونجي. ندخل هنا فوالا بوش افيك ديبوي اي كونجي، كليكي. هو تيعطيني هنا تيقول لي شحال بغيتي. دابا انا درت فيها 30، غنقول لي بغيت انا فيها غير 20. 20 الليميت غنقول له هذا. اوكي لونغل هنايا ديال ديبوي تكون 5، الريون لاتيرال تكون فيه 5، الريون بريمير ليميت 5، دونك خليها 5 لا بيرسي. اوكي فوالا. دونك انا رسمت واحد المول بحال قلتي ان مول هنايا بي ديبوي بليس لي كونجي. دونك لاحظتوا معنا شفنا دو زيكزامبل مهمين، يعني اكستريزيون افيك ديبوي كونجي اي بوش ديبوي افيك كونجي. دونك باش مطولش عليكم بزاف، دونك هنا حاولت نشرح لكم هادشي. مازال غنشوفوه في البارتي ديال لي مول، يعني غادي طيوه مزيان نخدموه مزيان. دونك هذا غير الكور كيفاش نخدمو وكيفاش نشوفوا لي كوموند. دونك في الحصه الجايه ان شاء الله غنحاولوا نخدموا لي ريفوليسيون اي الكورج. دونك كما تنصحكم يعني الناس اللي مازال ما داروش معنا ابوني في لاشين ديالنا، والناس اللي ما داروش الكومونتير الا بغاو يديروا الكومونتير ولا بغاو يديروا معنا الجيم ويبارطاجيو معنا في هاد لا فورماسيون هادي باش كلشي يستافد من هاد لا فورماسيون. حنا بغينا هاد لا فورماسيون يعني كلشي يستافد، راه بزاف الناس يعني كما تنقولوا ما تعطيوش اهميه هاد لا فورماسيون براتيك، وتيمشي تيبغي يقلب على خدمه وهذه تيقول لي خصك شي فورماسيون تكنيك تكون براتيك. دونك هو يلاه تيفهم هذيك الساعه يبدا يقلب على لي فورماسيون، يبدا يقلب على لي سونطار لي زيكول باش يبقى يلاه تيتصابرو طار. دونك حنا
ما خاسرين والو. بارطاجيو هاد لا فورماسيون مع الناس، الله سبحانه وتعالى غادي يعاوننا حنا جميع كاملين. ما نطولش عليكم، موعدنا ان شاء الله في الحصه اللي جايه باش نخدموا لا ريفوليسيون والكورج. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.